السلام عليكم. انا عايز اقول بس شويه كلام كده في الاول، بدايه فرش كلام ان اللي حصل امبارح في ماتش الزمالك والمصري ما ينفعش. مش عايز اقول لو بقى اداء والكلام ده، انا بتكلم عن الجمهورين شتموا بعض الجمهورين. مش عايز اقول مش سب الجمهور بس، دول الجماهير الشهداء، لكن اللي سب الشهداء هم جماهير النادي المصري وبالفيديوهات. حتى السوشيال ميديا بالسكرين انت تشوف الوقت الدمج ده او حصل النهارده وظهر قدام النهارده في صفحه من الصفحات. ده سكيب ما ينفعش يظهر تاني يا جماعة. الكلام ده من 13 سنة. انت بتتكلم في كلام من 13 سنة وكلنا بندفع الثمن لغاية دلوقتي. كل الجماهير بتدفع الثمن لغاية دلوقتي، ومن وقتها والدنيا واقفة. كل بيدفع الثمن، اهلاوي وزملكاوي ومصراوي واتحداوي، قصدي المحل اسماعيلاوي، كله بيدفع الثمن. خلينا نقول ان الزمالك الفترة دي بعد الماتش في تصفية كبيرة جدا جدا من اللي تحصل في الفريق، وهبلة كبيرة جدا وتحصل الفريق بعد التعادل قدام المصري بالمستوى المخزي اللي حصل من نادي الزمالك، مخشى ان المصري كان افضل في المباراة. خلينا نقول ان كانت في الكورة بتاعت عبد الله السعيد، لو جيت ان كان شاهي كلام من الكلام ان انا بقول هيحصل. لكن الزمالك حقيقة عن تسريح 13 لاعب من الموجودين، منهم 3 أجانب. هو مفروض طبعا ما يعتبرش أجنبي لأن هو فلسطيني، وطبعا فلسطينيين ما يعتبروش أجانب لأن هم بالقيادة تحت القائمة المحلية عادي. لكن عايزين نقول إن نادي الزمالك حاليا بيعلن إن هو عن تسريح 13 لاعب، هم وهاب ياسر، محمد عاطف معك، سيف فاروق جعفر معك، مصطفى شلبي كمان مفاجأة من اللعيبة اللي هتتسرح. مصطفى شلبي كونراد نشولاك لأنه كان عامل مستوى رائع، كام كورة كده بتصرف فيهم تصرف صح، وهو اللي عامل خطورة أول ما نزل. حتى اللقب اللي بعمل كام كورة وقت كان لعيبة تبصيله الكورة ما هم شايفين إن هو عامل خطورة، حتى ما بقتش باصي لزيرو بعد ما نزل، لكن هو اللي كان بيبتدي يباصي لزيرو كذا مرة الكورة. خلينا نقول إن مصطفى شلبي النايبة اللي هتتسرح كمان معك، شيكا بقى اللي هيتسرح في نهاية الموسم، هو أصلا هيعتزم من نفسه كمان معك. نبيل عماد دونجا هيتسرح معك، لعيبة تانية كتير جدا هتتسرح معاهم، نزيري كمان هيتسرح، لعيبة كتير جدا جدا هيمشي من الفريق. لكن والمستوسي كمان كان كتير جدا ان هو هيتسرح، والزناري ماشي. بقول لك كوكبة ماشية، كوكبة كبيرة جدا مش من الزمالك. وكمان في قرارات جديدة ان ممكن جروسو كمان يمشي، جروسو كمان ممكن يمشي، بعدين يجيب ميكال، خصوصا ان الراجل مشي من منتخب مصر وكمان راتبه 1000 بقى 80,000. جروس حالا بياخد 88,000 دولار في الشهر. فكان كتير جدا هيحصل في السحر ده الفترة الجاية. خلينا نشوف اللي هيحصل. السلام عليكم.